يا نهارك اسود، هتسجني امك واختك؟ هتسجني امك واختك يا عصمت؟ ايه اللي انت بتقوليه ده يا بنتي؟ وقدرتش تعمليها وتنطقيها بلسانك؟ امال اعمل ايه؟ انتوا كده واكلين عليا ذهبي ومش عايزين تدهوني، ده اللي انا شايفاه يعني. ما انتوا لما اديني فرصه، اديني فرصه هرجع لك دهبك، ومش عايزه اعرفك تاني على الكلمه اللي انت قلتيها. مش عايزه اعرفك تاني. مش عايز تعرفيني تاني؟ لا. بعد كل اللي انا عملته ده ومش عايز تعرفيني تاني؟ لا بجد انت اصلا معرفتك وحشه غبيه. ماشي. وقدرتش تنطقيها تقولي اسجنكوا؟ لا حول ولا قوه قدرتي؟ الا بالله العلي العظيم يا رب. لسانك قدر ينطقها؟ اخسع على التربيه يا ترى. ايه اللي بيحصل؟ في ايه؟ ايه اللي انا سامعه ده؟ ايه السجن واسجنك في ايه؟ لا في يا ماما؟ مفيش حاجه يا ابني. في يا عصمه؟ مفيش حاجه. ايه اللي حاصل؟ انا سامع بودني. مين اللي هيخش السجن؟ انا. بعد الشر عليكي. ايه في ايه اللي حصل؟ بنتي عايزه تسجني. انت بتقولي كده لماما؟ بتقولي كده لمامتك؟ ايه اللي حصل في الدنيا؟ مالك؟ تسجنك ليه ان شاء الله؟ انا واسماء. ده ليه بقى؟ ذهبي اللي قالوا لي شهر وهيدهوني يا احمد مش عايزين يدهوني.